السلام عليكم لي يوتيوبر، صباح الخير عليكم وازل في الهون وغنورة معاكم كما تشوفوا. وهذا سي جوست ان فيديو تيست و اسمها كاميسكوب جديدة شريتها وحبيت نتستيها ونتستي زعما لا كاليتي ديال ليماج دو صون و سي بور سا ندير لكم ميساج هاد لا فيديو هادي تيست. en même temps حبيت تاني جو لونس quelques messages. دابور حبيت نقول على ليكيب ناسيونال للناس اللي راهم خايفين ولا نقول لهم ما عندكم ما تخافوا، يفو يكخوا على خاطر عندنا ايكيب دي نيفو مونديال، عندنا ان ديفونس سوليد فيها دي جوار اللي يلعبوا زعما سي دي بروفيسيونيل موالفين بال لا بريسيون والستريس والونجو و في لا كاليفيكاسيون كاع ماركاونا غير دو بوت. دونك سي امبوسيبل باش ليكيب ناسيونال تونكيسي في 5 ماتش دو بوت في ان ماتش 2 ولا 3 بوت، سي امبوسيبل باسكو كاين بوغرا، كاين عطا يحيى، كاين بالحاج، كاين لو غارديان، وكاين اون ايكيب سوليد اللي سي دي بروفيسيونيل اللي حياتهم كاع ايزون ايتي فورمي اون اوروب و يعرفوا كيفاش يتعاملوا مع لا بريسيون. عندنا ميليو تيران دي نيفو مونديال، عندنا الاخر يعيطوا له يبدا وميغيني و عبدون وزياني، هادو سي ميليو تيران رويال تسمى سي ميليو تيران ça veut dire qu'il construit ويجيب دونجي في لاطاك، c'est-à-dire c'est هادي باينه. اون اتاك تري فالابل مع ان جوار اللي هو زعما غزال اكسلون في الجو اريان جو دو تيت. و تاني واش عيطوا له هذاك تاع اللي يلعب في انغريس نسيتو كاع اسمه جبور، تاني تري بون اتاكون ما نساوش بيان سي نورمال ماتمور كي جوار بوليفالون. و جو بونس دونك عندنا اون ايكيب قادره تربح ميم في مصر. هادي مانيش نقولها زعما باش نكون شوفان ولا، مي فريمون سي سكو جو بونس. و يفو زعما ريستي زعما اوبتيميست. و بون كاين لا بريسيون اللي راح طيح عليهم كيما قلت لكم في القاهره وماشي ساهل، مي هادوما سي دي جوار كيما قلت لكم بروفيسيونيل قادرين هاد لا بريسيون. وانا جو بونس باللي او بير دي كا نديرو ماتش نول، باسكو علاش؟ باسكو دوك ليكيب تاع اللي كتبدل اللعب ماشي كيما في غابي في الريتور. مصر هي اللي لازم ندير اللعب، دونك هي اللي لازم تروح تحوس تماركي. دونك ليكيب elle va se découvrir où il y aura des espaces où ce contre-attaque كون زعما لو بريمي كار دو سو contre-attaque نماركيو لهم بيت خلاص ولي ميسيون امبوسيبل ليهم وهذا ما كان. وثاني حبيت نقول حاجه اللي كما درت لي فيديو على الجزائر كي كنت فاكونس في الجزائر ووريت بلي الحوايج اللي ماشي ملاح بار اكزومبل ليجيان وحوايج اللي لو بارك هذاك سيدي. حبيت نقول وكاين الناس اللي قالوا لي بون عندهم الحق، ايزون ريزون ديكسبريمي، قالوا لي انت بزاف نيجاتيف وتكريتيكي في البلاد تاعك وهذه ماشي مليحه. نقول لكم عندكم الحق دو فوز اكسبريمي، هذا سي جو ريسبكت فوت افي، مي نون فو با تشوفوها هكذايا. او كونترير انا قلت لكم ديجا، نقول لكم اللي يحب العدو وهو اللي يوري الحوايج اللي ماشي ملاح نيجاتيف، باش دون لو بوت زعما لي بورتي لوبينيون بوبليك ولا ريسبونسابل باش يسدموا الحاله شويه و سي سا لو بوت. ماشي لو بوت تولي حاجه كزوبيه في بلادك باسكو تكره بلادك، سي با هذا هو لو ريزونمون. والناس اللي قالوا بلي جو سي نيجاتيف، نو il faut pas confondre entre être négatif et être réaliste. Parce que à quoi ça sert d'être tout le temps positif lorsque les choses sont négatives? Je me pose la question. Donc, هذا ماشي تمنشر على بلادي، وهذا c'est pas être négatif. Au contraire, je suis réaliste et c'est du réalisme. Il faut dire les choses telles qu'elles sont. On dit, lorsque les choses sont bien, on les dit, et lorsqu'elles sont pas bien, on les dénonce. وهذا واش حابين نقول.
avec un esprit sportif. Inch'Allah, on va continuer dans le débat. وهذا ما كان وبقى على خير ونقول لكم على la prochaine. Ciao.